يا ويلي انا اقسم بالله هذا فضيحة، الله يعيني اللي بده ياخده معه. لا هيك كتير ترى يا شباب، لك حدا يشوف اذا بضله شي بيضة. Hi guys، كيفكم؟ شو الاخبار؟ بتمنى تكونوا بخير يا غوالي. like، comment، share، شوية بزر، شوية موالح، ولا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. تعالوا معي. لك انا بس بدي اعرف كيف هي الضحكات عم تطلع معه. والله يا guys هذا شكله بده زيت محرك. ويلي انا هلا هي ضحكة ولا عم يطلب النجدة؟ צחוק של האיש. לא, שנייה, שנייה, שנייה. هلا هذا حلو يكون قاعد مع بنت لاول مرة وتحكي له نكتة. اوه. هلا ابو مسفر، بسألك ابو مسفر، الحين الضحكة هذه من وانت صغير كذا؟ لان في ناس يقولون مستحيل ان هذه ضحكته. هذا طال عمرك واحد من عمي حمار بيضحك ضحكة حمار ولا بنات. لا هلا هي مشكلة، مشكلة كبيرة. 500-an digoreng anget-anget. هذا الصبي مهضوم. انت من النص، انت من نعم نعم نعم. لا هذا حلاوته بينهيها بوي، ذكرني بكريستيانو رونالدو. سي. بايخة. C'est de l'air qui passe au niveau du larynx. Et c'est vrai que je dois avoir un larynx plus ou moins... Même à imiter, c'est impossible. لك شو في يا جماعة؟ لك شو عم بيصير؟ عن جد فيهم ضحكات بتخوف يا guys. لهون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى منكم تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر الجرس مشان فيكم تشوفوني بالفيديو الجاي وتفرطوا ضحك أكثر ما فرطتوا اليوم. بس شكل اليوم ما رح نام والله، رح كوبيس. سلام.